السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد أوقاتكم جميعا. في البداية كل عام وانتم والأهل والأحبة بكل خير، رمضان مبارك عليكم جميعا. طبعا اليوم إن شاء الله الفيديو تبعنا راح يكون من منطقة السلطان أيوب، واللي تعتبر واحدة من أهم المناطق الدينية في اسطنبول، بالإضافة كمان أنه فيها أجواء رمضانية حلوة جدا بتكون بالعادة. طبعا احنا حاليا في فترة كورونا، فعلى الأغلب الأجواء ما راح تكون زي ما بنتوقع أو بنشوف كل سنة. لهيك لو أول مرة بتشوفنا لا تنسى الاشتراك في القناة وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو بكل مكان. خلونا نبدأ. وقبل لا نحكي عن الأجواء الرمضانية الموجودة بهاي المنطقة، حابين نحكي عن قداسة هاي المنطقة واللي موجود فيها جامع الصحابي الجليل أبو أيوب الأنصاري. وهذا الجامع اللي موجود وراي هو أول جامع انبنى بعد فتح القسطنطينية بأمر من السلطان محمد الفاتح بعد الفتح مباشرة. ليش انبنى هذا الجامع؟ لأنه موجود في ضريح الصحابي الجليل أبو أيوب الأنصاري، واللي كانت وصيته أنه يندفن في القسطنطينية. بالإضافة كمان أنه هذا المسجد يا إخوان يعتبر واحد من أهم المعالم السياحية في منطقة السلطان أيوب أو في اسطنبول بشكل عام. وطبعا أنا الآن في الساحة الخارجية لجامع السلطان أيوب، كمان موجود هناك المدخل لقصر الصحابي الجليل أبو أيوب الأنصاري. طبعا بعد شوي راح نفوت لجوا ونوريكم المكان أو الساحة الداخلية للجامع وتحكوا لنا رأيكم. موجود وراي هناك هو الشباك بيطل على قصر الصحابي الجليل أبو أيوب الأنصاري. كثير من الناس بتيجي بتقرأ الفاتحة هناك، في ناس كمان أمانيها والشغلات هاي كلها بتحاول تحكيها هناك بأدعية بحيث أنه ربنا يستجيب. ما بعرف الشغلات هاي طبعا شو وضعها بالضبط في الدين، ولكن هذا اللي بيصير في هذا المكان، إلا أنه مكان ديني ومقدس من الدرجة الأولى. وبيطلع معاكم بالصورة الآن المسجد من الداخل. بكل صراحة إبداع، يعني المساجد كلها اللي انبنت في تاريخ الدولة العثمانية إبداع من الدرجة الأولى يا إخوان، كانوا مبدعين بالبناء. ولغاية اليوم حتى كثير من الشركات التركية اللي بتمسك مشاريع بناء في دول الخليج، في دول أوروبا، حتى كمان في دول أفريقية ودول عربية كثير، يعني معروفين ما شاء الله بالبناء. ومن الاشياء اللي بتميز منطقه السلطان ايوب هو وجود عدد كبير من الاماكن او المحلات التجاريه اللي بتبيع العطور العثمانيه، بالاضافه كمان للمسابح، الكتب الدينيه، الشغلات اللي لها علاقه بالحج والعمره كامله موجوده بهذا المكان. بالاضافه كمان انه كثير من الشغلات اللي راح تلاقوها حلوه جدا والتذكاريه لتاخذوها هدايا لاحبائكم لما بتيجوا اسطنبول. قبل ازمه كورونا كانت منطقه السلطان ايوب واحده من اجمل المناطق اللي ممكن تقضي فيها شهر رمضان، حتى لغايه اليوم موجود فيها اجواء ولكن على الخفيف. بنعرف مشكله كورونا خلت الناس تخاف كثير تطلع من بيوتها، بالاضافه كمان لوجود حظر من الساعه 7 مساء في اسطنبول، فلهيك ما بتلاقي اجواء كثير بهذا المكان. ولكن مع ذلك الاجواء هون حلوه جدا لغايه اليوم. يعني بعد شوي كمان راح احط لكم اجواء في السابق صورناها قبل سنتين تقريبا بال 2019، صورت الاجواء الدينيه في شهر رمضان في هذا المكان، كانت رائعه جدا بمعنى الكلمه. الماكينه هذه يا اخوان اللي بتطلع معكم بالشاشه رائعه جدا، تعصر السمسم، يعني بتاخذ من عندهم هون زيت سمسم طازه، يعني شغل هسه معمول. كنت بحكي لكم انه هذا زيت سمسم، لا هو طحينه بالاساس، يعني هو طبعا بيطحنوا السمسم فبصير طحينه في النهايه، تمام. والله اشياء رهيبه في هذا البلد. هذا الاكمك يا اخوان بينعمل بس برمضان، واللي اسمه بداء مخصوصه لرمضان. طبعا في بداء كثير انواع ثانيه، ولكن هذا النوع بيتم صناعته بس في رمضان، بالاضافه كمان لوجود عدد من المعجنات والحلويات اللي ممكن تشتروها من هاي المخابز الموجوده في منطقه السلطان ايوب. اما هسه راح اورجيكم الاجواء اللي كانت برمضان 2019، كيف كانت الصلاه التراويح، الناس، التجمعات، الافطار، الشغلات هذه كلها في منطقه السلطان ايوب، واحكوا لي رايكم بالكومنت.
مين كان يتخيل انه الحركه بالشارع هذا تكون خفيفه بالشكل هذا؟ علما انه ب 2019 لما انا صورت بهذا الشارع كان كميه الزحمه اللي موجوده فيه مو طبيعيه، ولكن هذا كله بيرجع بسبب كورونا. اسال الله انه يا شيخ يريحنا من هذا المرض باقرب فرصه، لانه عن جد الناس تعبت، الناس تضايقت، الناس انخنقت. ولكن ان شاء الله عن قريب ان شاء الله يعني ما بينتهي رمضان الا يكون هذا المرض انتهى في كل العالم. ومن المقومات الرئيسيه بعد الافطار في رمضان اكيد الحلويات، وطبعا الاتراك مشهورين جدا في عدد كبير من الحلويات المشهوره عندهم، واللي هو القطايف، كمان اللقمه، بالاضافه كمان للتريليتش. هاي الشغلات كلها طبعا تلاقوا عليها طلب زايد في شهر رمضان. موجود اكثر من مكان في منطقه السلطان ايوب ببيع هاي الشغلات، اشهرها صفا. المكان اللي بيطلع وراي يا اخوان هذا اسمه كرادينيز مطفاك. هذا المكان بيقدم الاكل المشهوره في منطقه كرادينيز او منطقه الشمال التركي، منطقه طرابزون وما حولها. يعني راح تشوفوا اكلات رهيبه جدا ودسمه من الدرجه الاولى فعلا. يعني بالرغم من كل الاغلاقات اللي بتصير الا انه هذا المكان له قيمته الروحانيه والدينيه، وراح تحس بشعور رهيب خلال زيارتك لهذا المكان سواء اجيت برمضان او غير رمضان. عن جد منطقة السلطان أيوب أنا شخصيا من أكثر المناطق اللي برتاح فيها. عن جد يعني المكان رائع جدا وبيستحق الزيارة برمضان أو غير رمضان. من الشغلات الحلوة اللي لازم تجربها هون إنك تطعم الحمام في هذا المكان. يعني رائعة جدا الشغلات هاي، حركات رهيبة يا أخوان ما شاء الله. طبعا في مكان هون في منطقة السلطان أيوب ببيع أشياء تبع سحور يا إخوان، حلاوة ومربى وحتى عصير كمان شربات. فمن الشغلات الحلوة اللي تشتروها من هذا المكان. بالإضافة كمان إنه موجود عنده حلاوة الإيرماك دورما اللي معروفة، هاي حكيت عنها في فيديوهات كثير، رائعة جدا. شوف هاي رهيبة جدا يا إخوان. آيس كريم تحت بارد وفوق حلاوة السميد، فبتيجي بارد وسخن، رهيبة جدا زي ما انتم شايفين، رائع بمعنى الكلمه. ممكن تجربوها خلال زيارتكم طبعا. والله كنت حابب اضل هون وافطر هون، ولكن حكوا لي انه الساعه 7 بالتمام بيقفلوا المكان بالكامل، مش راح تلاقي ولا مكان فات. فمناش نصيب، ان شاء الله ما بيجي رمضان القادم الا وبكون كل هذا المكان رجع لوضعه الطبيعي. المحلات التجاريه الشغلات هذه كلها. بالمناسبه في مطاعم على الجنبين راح تلاقوها اول ما بتفوتوا لساحه السلطان ايوب. هاي المطاعم بتقدم واحد من ارخص وافضل الافطارات او الاماكن اللي بتقدم الافطار التركي التقليدي في اسطنبول. يعني الوجبه تقريبا موجود فيها مينيمن واجبان وشغلات هاي ب 25 ليره، يعني ولا شيء، بتكفي لشخصين تقريبا. يعني بالمناسبه انا ما بتكلم على الافطار تبع رمضان، لا بتكلم على الافطار تبع الصبح اللي بالايام العاديه. فهي المطاعم بتقدم افطار رخيص وممتاز. يعني بهيك انا بكون وصلت لنهايه الفيديو. كنت حابب زي ما حكيت انه اصور اجواء الافطار هون، لكن ما في اجواء نهائي، الساعه 7 كلهم بقفلوا. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، لا تنسوا تعملوا لايك، تشتركوا بالقناه لو مو مشتركين، تنشروا الفيديو في كل مكان، ونشوفكم الاسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.